وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. اور خصوصاً سید الاستغفار: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. یہ دعا پڑھیے: اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك وانزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي. اتنے الفاظ تم پڑھ لو: إلا أذهب الله همه وأبدله مكان حزنه فرحا. دنیا کا کوئی غم بھی آپ کو ہے اللہ اسے خوشی میں تبدیل کر دیں گے. اور یہ روایت ہے سلسلہ صحیحہ کی 199